السلام عليكم الإخوة الأخوات، أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشوفوا لا بارتي دو جيستيون دو ستوك او بيان كومون تريتي لو ستوك. بالنسبة لو ستوك ما هضرناش عليه بتاتا في لي زيكزامبل اللي قبل. بالنسبة للبروجي جيستيون كوميرسيال داكور. بون عندي ديجا هادي سي لا تابل ارتيكل اللي ديجا موديفيت لا ستركتور ديالها. J'ai ajouté des changes de ligne, par exemple le champ كنتحدى حد توتيفيا زدت لو champ ستوك مين. هذا باش غتسيزي شنو هو ستوك مينيمال، يعني شحال الكميه ديال ستوك مينيمال، كونتيتي دو ستوك مينيمال. هنا لا كونتيتي دونطري، هذا champ ce sont des champs dynamiques، يعني يكونوا الريزولتا ديالهم كيتجينيرا باغ دي روكيت. كونتيتي دونطري يعني شحال توتال كونتيتي ديال لاشا ديال كل ارتيكل. كما كتشوفوا خدينا هذا الارتيكل الاول رقم 1، دونك التوتال كونتيتي هنا هو 15. توتال كونتيتي دو سورتي او بيان كونتيتي دو سورتي غيكون يعني الكونتيتي فوندو، يعني شحال تباع في الكميه ديالو. تا هو غيتجينيرا اوتوماتيكمون باغ دي روكيت. كاين عاوتاني لو شون بي يو ام اشا، يعني البري يونيتير موين. بي يو ام هي الثمن الوحده، المعدل ديال الثمن ديال ان سول برودوي. باسكو ديال لاشا، باسكو واحد المساله، لان كل شراء ديال هذا البرودوي من عند شي فورنيسور لو بري راه كيتغير. peut-être le fournisseur يبدل البري، peut-être نشري من ان اوتر فورنيسور بثمن اخر. في هذه الحاله غادي نشوف لو بري موين pour gérer la quantité de pour gérer le total de stock. ضروري خصني نحصل على الثمن المعدل اللي كنسميوه حنا البي يو ام، لو بري يونيتير موين. كاين اللي كيسميه سي يو ام، لو كو يونيتير موين بوندي، سي لا ميم شوز. دونك كاينه بالنسبه لاشا وكاينه عاوتاني البي يو ام بالنسبه للفونت، يعني لي بري دو فونت ديال هذا البرودوي بلا موين ديالو. نفس الشيء هذا بالنسبه للكليون اللي كنبيعو للكليون، وشحال لو ريست ديال لا كونتيتي دو ستوك. اذا سي اون فورمول هذه كتجينيرا في لا طابل. نشوفوا اليوم عاوتاني كيفاش كومون جينيري ان كالكول دون اون طابل، يعني ماشي ضروري ديرها في روكات، يمكن دير ان كالكول في لا طابل. دونك يساوي لا كونتيتي دونطري ناقص لا كونتيتي دو سورتي. هنا عطاني العدد هو 7، بحال 15 ناقص 8 هي 7، زائد لو توتال دو ستوك، يعني شحال التوتال ديال هاد البرودوي اللي بقاو ليا اون ستوك. بحال دابا هنا 7. غادي نضرب لو بري يونيتير موين داشا، يعني بي يو ام اشا مضروبه في لا كونتيتي دو ستوك. هاد الرقم هذا غيتضرب في هذا الرقم 7 مثلا، باش غيعطيني شحال توتال دو ستوك، يعني باش نعطي القيمه ديال هذا البرودوي شحال عندي باقي في ستوك، يعني شحال اون ماس، يعني بالنسبه لو مونطون ديال المبلغ ديالو في هاد اللي عندي في لو ستوك. يعني البرودوي ماشي ضروري غيكون هو منتوج ملموس، ولكن خصني نعطيه قيمه ديالو في لو ستوك افيك هاد لا كولون توتال ستوك. سي ان كالكول سامبل اللي كيساوي لو بي يو ام مضروبه في لا كونتيتي دو ستوك. وبالنسبه ليطا دو ستوك، يعني ليطا ديال هاد البرودوي، الا كان دونك غندير واحد لا فورمول باش كنتيستي الا كان لا كونتيتي دو ستوك مينيمال، لا كان لو ستوك اكبر قطعا من كونتيتي دو ستوك اكبر قطعا من لو ستوك مينيمال، دونك غتعطيني ليطا ديسپونيبل. تادي غتجينيرا باغ اون فونكسيون، سي اون كونديسيون ou bien plusieurs de conditions، يعني بحال لا فونكسيون سي في الاكسل. دونك هنا في الاكسس سميتها لا فونكسيون فري فو، او لا فونكسيون اي اي اف، بجوجهم صحاحين. دونك الا كان كبر من ستوك مينيمال، لا كونتيتي دو ستوك كبر من ستوك مينيمال، غتعطيني كلمه ديسپونيبل، يعني يعني كاين ديجا هذا باقي في لو ستوك، باقي ديسپونيبل، باقي متاح. وإلا كان لا كونتيتي دو ستوك
اصغر او يساوي من ستوك مينيمال، دونك غتعطيني لو ميساج لافورماسيون كوموندي لو. بحال هاد لو كا هذا كوموندي لو، يعني خصك تكوموندي هاد لو برودوي لان راه قريب يسالي. وإلا كان زيرو يعني بوتيتر كونتيتي دو ستوك غتكون زيرو، دونك خصها تعطيني نون ديسپونيبل. في لو كا ديال نون ديسپونيبل اذا يعني ما كاينش لا غير متاح او ما كيتواجد في هذا لو ستوك. وبالنسبه لي سيرفيس كما شفتوا معايا بحال هنا كاين جوج ديال لي زارتيكل فيهم سيرفيس، دونك غتخرج ليا هادو ما فيهمش لا جيستيون دو ستوك باسكو هادو سون دي سيرفيس ماشي منتوج. اذا بجوج غيكون في لا كونتيتي دونطري زيرو، ستوك مينيمال زيرو، حتى بالنسبه للكونتيتي دو ستوك سي زيرو زيرو. هنا غادي تخرج ليا ما عندوش لو توتال دو ستوك باسكو هذا سي ان سيرفيس، دونك سي زيرو زيرو. هنا غيخرج ليا لانديكاتور ليطا ديالو سي نون ابليكي، يعني هذا غير ما كنطبقوش عليه العمليه ديال ليطا دو ستوك. اذا هاد لا بارتي غادي نطلبنا باش نصايبوا هاد لي ريزولتا بليزيور زيليمون. غادي نخدموا دي روكيت. Alors, sont des requêtes de synthèse qui n'ont la somme. Nous avons la création de tables parce que la sauvegarde, sauvegarde à chaque fois, il m'a ajouté un bon de commande, ou ajouter un bon de livraison. Et il fait menchri, le bon de commande, il est bête, le bon de livraison. Il a un produit, les résultats du camion, ils changent. D'accord. بحال لا دخلت ان برودوي جديد دونك كونتيتي دو ستوك خصها تزاد هنا تولي كثر من هذا الرقم هذا. اذا على بركه الله غنمشي لا باز دو دوني ديالي. دونك نمشي لا باز. دونك لا بروميير شوز غادي نفتح لا طابل تي ارتيكل باسكو غنموديفي لا ستركتور ديال هاد لا طابل. دونك ديجا عندي لا طابل تي ارتيكل، غادي نكليكي عليها باليمين مود كرياسيون. اذا غنزيد لي شون اللي غنحتاج. Donc des champs d'adin après le champ Totevia. Premier champ radinzid smito stock mine نسمى لهذا le champ هذا غيكون le type ديالو c'est numérique. إذا بالنسبة la taille de champ ما غنبدلهاش غنخليها entier long باسكو هذا يكون رقم صحيح. وبالنسبة لو شون اللي موراه هو كونتيتي دو سورتي نسميه QTE باردون انتري سبق انتري الاولى. الوغ سي نوميريك تا هو اونتي لو ما غنشونجيهاش. شون الثالث اللي غنزيد كونتيتي سورتي c'est numérique. Ça va changer la taille. Champ les moraum, c'est le PUM achat. Il y a le prix unitaire moyen d'achat. Avec un numérique. Alors, la taille va changer par réel double. Zid le format standard. نزيد عاوتاني لو بي ام فونت اللي تسميه لو سي يو ام بي كومب. دونك سي تا هو صحيح لو كو يونيتير موين بوندي. الوغ غادي نعطيكم فورمول ديالهم بجوجهم من غنبدا نحسب باسون سي تري سامبل. الوغ بالنسبه بي يو ام فونت حتى هو نيميريك غيكون لا طاي ديالو سي ريال دوبل avec le format standard. باقي ليا دي شون اخرين كونتيتي ستوك تبقوا معايا هنا باسكو غندير دي كالكول. بالنسبه لينا هنا غادي نختاروا لو تيب ديال كونتيتي ستوك سميتو لو تيب كالكولي. دونك ها هو كاين ديجا كيخرج ليا لو تيب كالكولي كيخرج ليا لو جينيراتور ديكسبرسيون. دونك مي لاحظوا معايا ما يمكنليش نخدم بهادي. دونك سي ان بروبليم الا وقع ليا جيت اختاريت ان شون كالكولي دونك خصني نلغي العمليه حيت ما معروفيش هاد لي شون اللي زدت دابا بحال ستوك مين اونتري سورتي بي يو ام ايتترا. غادي انولي لوبيراسيون
غادي نسجل بعدا هي الاولى enregistrer. فوالا بالنسبه لهاد الشون كالكولي هذا غادي نرجعو تكست كور. بعد غادي نسجل، من بعد غنمشي كونتيتي دو ستوك غندير كالكولي. داكور الوغ درت كالكولي، هو زادو ليا لي شون الاخرين ها هما، من درت انغوجيستري ومن بعد درت كالكولي. اذا شحال لا فورمول كتساوي لهذا؟ اذا اول شيء الا كان سيرفيس، يعني هاد لارتيكل على شكل سيرفيس، اذا ما غاديش يكون عنده لا كونتيتي، ما يكونش عنده لا كونتيتي دو ستوك. اذا غندير واحد لا كونديسيون هنا نتيستي الا كان تيب دارتيكل، يعني لو شون تيب ارت كيساوي سيرفيس. في هاد الحاله الا كان فغي غادي يعطيني زيرو، يعني ما كايناش، يعني سي نول. وإلا كان العكس يعني كان برودوي غادي يدير ليا لو كالكول. شنو هو لو كالكول ديال هاد العمليه؟ هي لا كونتيتي دونطري مضروبه ناقص كونتيتي دو سورتي. اذا غندير هنا لا فونكسيون ديالي هي فري فو، دونك نكتبها فري فو هي سي. كنكتب لو شون اللي غنكومباري به هو تيب، نكتبها من هنا تيب ارت، نختارو دوبل كليك ايغال القيمه ديالو اونتر لي غيومي، نفتح غيومي سي سيرفيس. هذا هو الشرط ديالي، الا كان تيب دارتيكل كيساوي سيرفيس. بوان فيرغول شنو هو الريزولتا اللي غيعطي؟ الو الريزولتا سي زيرو، يعني ما كايناش لا كونتيتي دو ستوك بالنسبه للسيرفيس، سي زيرو. الا كان العكس يعني بوان فيرغول باش ندوز لا فالور سي فو. الا كان العكس غادي دير ليا العمليه الحسابيه. اذا كيساوي لا كونتيتي دونطري، اذا نقدر نختارها من هنا، هي هنا عندي ديجا كليكي فيها دو فوا. كتكليكي فيها دو فوا كتخرج لك اكسبريسيون، كتمسح هاد اكسبير ناقص كونتيتي دو سورتي كيو تي او سورتي، كليكي فيها دو فوا. اذا الا كان هذا ماشي سيرفيس يعني كان برودوي غادي يعطيني العمليه ديال كونتيتي موان اونطري ناقص كونتيتي دو سورتي. كنشد القوس ديال لا فونكسيون فري فو، جو كليك سور اوكي. دونك هنا عندنا واحد المشكل، الا جيتي اختاريتي ان تيب دو دوني وتعاود شون كالكولي ما كيبغيش يعاود يرجع لك، اذا غنضطر تسوبريمي لو شون تعاود. الا كنطيحو في هاد المشاكل باسكم تعرف، دونك غنضطر نسوبريمي هاد لو شون، كليكي عليه باليمين كيو تي اس، ندير سوبريمي وي، نسجل ونعاود نكري الشون من جديد، نعطيه كيو تي او اون ستوك او كيو تي او ستوك. دونك هنا غنختار نيميريك كالكولي. اذا العمليه غنكتب اول حاجه سي في لاكسيس هي فري فو اتاشي، كنفتح لها قوس سي لو تيب ارت هو تيب ارتيكل ايغال سيرفيس. هنا تنكومباري مع التكست، خصني نديرلو لي غيومي سي فري بوان فيرغول. الا كان صحيح غادي يعطيني زيرو بوان فيرغول، الا كان العكس غادي يعطيني العمليه الحسابيه. اذا هي كيو تي او دونطري نختارها ناقص كيو تي او سورتي، نختار كيو تي او سورتي، كنسد القوس. اذا بحال اللي كتعرفوا لا فونكسيون سي خصك الشرط هو هذا تيب ارت يساوي سيرفيس. الا كان هاد الشرط صحيح شنو هو الريزولتا اللي غيخرج؟ هو زيرو بوان فيرغول. ولا كان الشرط خطا يعني العكس ديالو غيدير لي هاد العمليه ديال كونتيتي دونطري ناقص كونتيتي دو سورتي. كندير دابا اوكي تري بيان. اذا ها هو تسجل لي هنا في اكسبريسيون، دونك سي بيان. كندوز عاوتاني تيب دو ريزولتا. الو بالنسبه لتيب دو ريزولتا غادي نختار اونتي لون، يعني شنو التيب دو دوني او لا طاي اللي غتريزيرفيها لهاد تيب دو دوني اللي غتعطيها لهاد لو شون كالكولي. سي ان اونتي لون تري بيان. غادي عاوتاني نسجل وغادي نزيد الشون اللي موراه. الو الشون اللي موراه هو توتال ستوك، نكتب
total stock. Donc غنختار حتى هنا le type calculé. Alors total stock كيساوي normalement le PUM d'achat مضروب في la quantité de stock. دونك هنا اول حاجه من الاحسن الا كنت غندير ان كالكول نسبق قبل منه لا فونكسيون روند باش ناروندي هاد الريزولتا. الو روند الا كان لو نومبر هنا النمبر هو العمليه بي يو ام achat le prix unitaire moyen d'achat كنضربوه في الكونتيتي دو ستوك كنكليكي عليها دو فوا باش كتخرج. هذا هو لو نومبر بوين فيرغول باش نكمل لا فونكسيون روند البريسيزيون ديال الارقام بعد الفاصله غتكون جوج. كنسد القوس ديال روند كنكليكي لا اوكي دونك هي خرجت لي هنا. كنجي تيب دو ريزولتا غادي نختار ريال دوبل. نعرفوا ان الارقام اللي ديال لي مونطون مبالغ كان ديما كنختاروا ريال دوبل اولا ريال سامبل. جو بريفير في هاد دي كا بريسيزيون تكون احسن بالريال دوبل. فورما غنختار ستاندار صافي غنسجل. غادي نكري عاوتاني ان اوتر شون تحت من توتال ستوك. هذا تابعوا معايا غيكون شويه كبير ايطا دو ستوك. دونك غيكون لو تيب ديالو تا هو تيب كالكولي. تابعوا معايا هنا غادي نكبر شويه هاد لا زون هادي باش تبان لكم. هنا غادي يخرج لي اربعه الحالات اربعه لي ريزولتا. اما الريزولتا ديسپونيبل واما الريزولتا نكبر هادي باش تشوفوا لو ريزولتا ديسپونيبل واما الريزولتا commandez-le واما الريزولتا non disponible واما الريزولتا non appliqué. يعني عندنا بزاف لي رونفوار سوم يخرجوا سون دي ريزولتا. فوقاش غيكون ديسپونيبل يخرج ليا ليطا ستوك ديسپونيبل الحاله ديال هذا البرودوي واش كاين ولا ما كاينش. ديسپونيبل يعني راه متاح. نون ديسپونيبل يعني غير متاح. كوموندي لو يعني خصك تطلبوه يعني تشريه من عند الفورنيسور الى فوقاش غيخرج لنا هاد كوموندي لو وفوقاش غتخرج لنا نون ابليك. نبداو بحاله نبداو الكونديسيون الاولى. قلت لكم قبيله نستعملوا لا فونكسيون فري فو. يمكن لي نخدم فونكسيون اخرى هي بلونغلي سي ليكيفالون ديال فري فو. اي جوج مرات ديال اي اف هذه هي سي. دونك دوز اي اف هي فري فو. اذا شنو غنكومباري هنا؟ الا كان لا كونتيتي دو ستوك سوبيريور اكبر قطعا من ستوك مينيمال. من تكون كونتيتي دو ستوك كبر من ستوك مينيمال زائد هذا الشرط الاول. اذا هذا الشرط مركب اي لو تيب ارتيكل كيساوي برودوي. يعني خص يكون كونتيتي د ستوك كبر من ستوك مينيمال زائد لو تيب دارتيكل سي برودوي. عادي ينفذ ليا الامر ديال ديسپونيبل. هذا يعطيني النتيجه ديسپونيبل. الو كنديرو بوين فيرغول اسمحوا لي دونك شنو غتعطيني كوم ريزولتا؟ يعني تروف بارت. هنا لاحظتوا معايا دوزيام كتعطيك الكيد ديال تروف بارت يعني لا سي فغي. الا كانت هذا الشرط صحيح الشرط مركب من جوج خص كونتيتي د ستوك كبر قطعا من ستوك مينيمال والتيب ارت يكون يساوي ارتيكل. يعني الا كان كيساوي سيرفيس راه خطا ما غيعطينيش هاد النتيجه ديال ديسپونيبل. اذا غتعطيني ديسپونيبل. دونك ديسپونيبل سي ان ريزولتا اللي خصو يدار اونتر لي غيومي يعني متاح. بوين فيرغول غنزيد الكونديسيون الثانيه اما نكتب فري فو واما نكتب دوز اي اف اي اف. دونك هي خرجت كنختارها. الشرط الثاني كونتيتي دو ستوك انا اختارها كتساوي
quantité باردون ماشي كتساوي اصغر او تساوي من ستوك مينيمال. الا كان دابا اصغر من ستوك مينيمال اي تيب ارت كتساوي برودوي. عاوتاني الشرط الثاني هو تيب ارت كتساوي برودوي. نزيد نطول هادي باش تبان. شنو غتعطيني؟ بوان فيرغول خاص يكون الا كان دابا الكونتيتي دو ستوك صغر او يساوي من ستوك مينيمال زائد لو تيب ديال لارتيكل هو برودوي. شنو هي النتيجه اللي غتعطي؟ غتعطي كوموندي الميساج ديال كوموندي لو، يعني كوموندي هاد البرودوي هذا اونتر لي غيمي سي كوموندي لو. باقي لي الشرط الاخير بوان فيرغول سي دونك غنكتب دوزياف دونك نرجع السطر باش يبان لكم فوالا هكا. كونديسيون الثالثة دوزياف تحت القوس الاحتمال الثالث كونتيتي دو ستوك إلا كانت كتساوي زيرو. اي تيب دو برودوي او تيب ارتيكل كيساوي برودوي. يعني الا كانت الكونتيتي دو ستوك ماشي كونتيتي دو سورتي، هادي خاطئة، دونك خصني نبدل هادي كونتيتي دو ستوك. الا كان الريزولتا دو كونتيتي دو ستوك يساوي زيرو، يعني كونتيتي دو ستوك ما بقاش، يعني زيرو زائد لو تيب دو برودوي تيب ارتيكل هو برودوي. شنو غتعطي؟ احتمال غتعطي نون ديسپونيبل، لان هاد البرودوي ما كاينش، نون ديسپونيبل ما بقاش في ستوك، او نكتب انديسپونيبل بحال نون ديسپونيبل. بوان فيرغول النتيجه الاخرى هي ديال الا كان سيرفيس، يعني حتى وحده من هادو ما صحيحه. شنو هو النتيجه الاخرى؟ النتيجه الاخرى ما كديش ليها كونديسيون، اذا النتيجه الاخرى هي نون ابليكي، كنكتبوها ديريكتومون كنفتحو كيمي نون ابليكي، يعني هذه ما كتطبقش عليهم ليطا دو ستوك. نون ابليكي كاين اللي تيرمز لها بان ا ان سلاش ا كيكتبوها ان سلاش ا. ديسپونيبل اللي كيكتبها دي بي، نون ديسپونيبل كيكتبوها ان دي. داكور. وبالنسبه لكوموندي سو برودوي ايتترا دونك كوموندي لو ولا شي حاجه. شوف انت الميساج اللي عجبك. نزيد نصغر هذه باش تبان واضحه. فوالا هنا خصني نسد الاقواس. عندي شحال من سي هنا، يعني شحال من دوزياف. اياف الاولى ها واحد، ها الثاني، ها الثالثه. اذا خصني نسد في الاخر ثلاثه ديال لي بارونتيز، ثلاثه الاقواس. اذا نغيزومي هادي. الا كانت لا كونتيتي سي كونتيتي دو ستوك اكبر قطعا سوبيريور ا ستوك مين اي، يعني الشرط مركب هذا، اي تيب ارت كيساوي برودوي، شنو هو النتيجه اللي غتخرج؟ هي ديسپونيبل. كونديسيون الثانيه سي لا كونتيتي دو ستوك انفيريور او ايغال ا ستوك مينيمال او ستوك مين اي تيب ارت كيساوي برودوي. في نفس الوقت شنو غتعطي؟ كوموندي لو، يعني خصك تشري هذا البرودوي قرب يسالي من ستوك، يعني من يولي اصغر او يساوي من كونتيتي دو ستوك مينيمال، دونك خصو يخرج ليا لو ميساج كوموندي لو باش ديك الساعه تشري هذا البرودوي هذا. سي الثالثه ديزياف اف كونتيتي دو ستوك تتساوي زيرو، يعني كونتيتي دو ستوك زيرو، يعني ما بقاش عندي هذا البرودوي في ستوك، زائد لو تيب برودوي سي لو تيب ارت هو برودوي، دونك غتعطيني نون ديسپونيبل، يعني هذا البرودوي ما كاينش، لا غير متاح. الا ما كان حتى شي واحد من هادو صحيح وكان مثلا سيرفيس، دونك غتعطيني لو ميساج فيما يلقى نون. الا اختاريتي سيرفيس غتعطي لو ميساج نون ابليكي. ثلاثه ديال الاقواس ديتهم في الاخر، دونك غنكليكي على اوكي وغادي نبدلهم لو تيب. الوغ بالنسبه لو تيب هنا غادي نجي
غادي نختار تكست كور صافي. هادشي اللي غندير. بالنسبه الا بغيتي تبدل ليكسبرسيون كتكليكي هنا ليكسبرسيون كتخرج لك نقاط التتابع. دونك هنا كتشونجي الا بغيتي تزيد شي حاجه اولا تنقص. غندير اوكي وغادي نسجل. غادي نتيستيو نديرو افيشاج مود فوي دو دوني. اول حاجه غنبدا نسيزي لي دوني. دونك غنحاول نسيزي هاد لي دوني هما الاولين باسكو هنا ما عنديش ستوك مينيمال. نحاول ندير مثلا هذا الاول رقم واحد. دونك انا نصيفط لكم هذا جوج. دونك سي دو انا سونطري باش يبان لكم هنا الوسط سونطري دو. هذا الارتيكل الثاني جوج تا هو جوج ثلاثة هذا ستوك مينيمال 5. هذا 5 شحال من 5 عندي 1 2 3 4 5 6 1 2 3 5 3. بالنسبة لهادو سون دي سيرفيس كما كتشوفوا هما عندي هنا سيرفيس نديرلو زيرو. هذا ما فيش ستوك مينيمال سي ان سيرفيس زيرو تا هذا سيرفيس. بالنسبة برودوي الاخراني غنديرلو ستوك مينيمال هو جوج. داكو دونك عندي 15 الارتيكل. تري بيان. انا غندير غير لي سي باش نجرب باش نتيستي. صغر شويه هادو باش تشوفوا شنو غيعطيني. نصغر شويه هذا صغر هذا زين نصغر شويه هذا ريفيرونس. ما كلهم عاطيني فيهم نو ابليكي ما كاينش. ناخذ غير الاول هذا. عندي كونتيتي دونطري باغ اكزومبل 15. انا نكتبها مانيول من بعد غنديروها اوتوماتيك. كونتيتي دو سورتي باغ اكزومبل نديرو 10 باغ اكزومبل. بي يو ام ما تيهمنيش انا هنا باش نفيريفي هذا. شنو عطاني هنا كونتيتي دو ستوك هي تحسبات 15 ناقص 10 هي 5. عطاني ديسبونيبل. في حالة ما كونتيتي دونطري نديرو مثلا سورتي نديرو 13. شحال عطات هنا جوج. شنو عطات هنا كومونديلو يعني صافي. هذا كونتيتي دو ستوك راه اصغر او يساوي من ستوك مينيمال. عطانا كومونديلو. في حالة ما هنا كانت كونتيتي دو سورتي مثلا 15 نيت. دونك رجعت لي هنا زيرو. داكوغ هنا عندي شي حاجة ماشي هاديك. دونك جو vais voir quantité de stock c'est 0 15. دونك سي اصلا سي كومونديلو تعطي حتى هي سي جوست. هنا غتكون عندي بحال مثلا الا كانت عندي هنا رجعت هذا البرودوي هذا رجعته سيرفيس. شنو عطانا نو ابليكي ما يمكنش ما كتطبقش عليه لو ستوك. بلاتي برودوي هنا زيرو خصها هنا تعطيني نورمالمون خصها تعطيني نون ديسپونيبل. اذا نشوفوا المشكل اللي غنحلوه. نمشيو مود كرياسيون. اذا هذا ايطا دو ستوك نقاط التتابع ديالو. اذا نعاودو نريفيزيو هذا الكود. الا كان كونتيتي دو ستوك اصغر اكبر من ستوك مين تي بارت كتساوي اكبر من ستوك مين تي بارت كتساوي برودوي غتعطيني ديسپونيبل. نقدر نبدل هادي الصغار واخا انا نشوف المشكل هذا. الترتيب ديال هادو نردهم هنا بحال دابا هادي سيليكسيونيها كنترول اكس نديرها مور ديسپونيبل هنا كنترول في
نزيد واحد البوان فيرغول باش نفرقها مع فغي فو الثانية. جو كليك سور اوكي، غادي نسجل اكزيكوتي باش نشوف. هاي دابا هادي هي صحيحة. دونك عندي غير الاوردر كان ماشي هو هذاك. يعني نعاود نريفيزي معكم هذا الكود هذا. إلا كان كونتيتي دو ستوك سوبيريور ستوك مين تيب هذا تعطيني برودوي. كان كونتيتي دو ستوك كبر من ستوك مين زائد لو تيب تساوي برودوي تعطيني ديسپونيبل. إلا كان عاوتاني سي كونتيتي دو ستوك إيكال زيرو اي تي بارت إيكال برودوي تعطيني نون ديسپونيبل. إلا كان كونتيتي دو ستوك quantité de stock inférieur ou égal à stock minimal et type part qui يساوي produit donc غتعطيني commandez-le. إلا ما كان حتى شي واحد من هادو غتعطيني non appliqué. دونك غادي نسجل غير الترتيب قلبته باش عطاني هاد العملية. دونك إلا رجعنا هذا سيرفيس نشوفو شنو غتعطي. دونك عطات non appliqué. نخلي هذا produit نرجعو produit. دونك هنا غندير باغ اكزومبل 13. دونك عطاتني كوموندي لو صحيحه. درت حتى 14 نورمالمون خصها تعطيني حتى هي كوموندي لو باسكو واحد اصغر او يساوي من هذا. درت مثلا 5 في الكونتيتي دو سورتي عطاتني 10. دونك سي ديسپونيبل. دونك هذه هي لا فورمول اللي صحيحه. دونك غادي نكملو دابا في ليكزامبل في التتمه الاخرى. غادي نصيفط لكم دوكيمون راه فيه ديجا هاد لا سانتاكس كومبليت وصحيحه. داكوغ. ندوزو دابا المرحله الثانيه هي غادي نموديفيو لا ستركتور ديال الفورمولير اجو ارتيكل باسكو زدنا واحد لو شونج جديد سميناه ستوك مينيمال. هو هذا خصنا نزيدوه فهاد نخليو هذا مفتوح ماشي مشكل. دونك غنمشي لونغلي نمشي نقلب على الفورمولير سميتو اجو ارتيكل. هو هذا غادي نكليكي لي بليمن غندير مود كرياسيون. بون غنزيد ان شون جديد هنا تحت من طوط تيفيا. دونك غنهبط شي شويه هادو نهبطهم شي شويه فوالا وغنكليكي على هاد لو شون هذا ديال طوط تيفيا وغندير كوبي كونترول سي اي كونترول في بو كولي. هو جاني ديك الساعه نديبلاسي شويه باش يدخل معاهم في الطابلو. كنبرك على هذا وكنطلعو شويه الفوق. دونك هو دخل معاهم. دونك هذا غيرجع سميتو ستوك مينيمال ستوك مين. تري بيان. وغنبدل لي كاركتيرستيك ديال هاد لو شون هذا او لي بروبريتي ديال هاد لو شون هذا. دونك غنكليكي عليه هو الاول. لا في د بروبريتي هي كاينه. كنمشي لونغلي توت. الوغ غنعطيه الاسم txt stock min. هنا نتابعو كاينه الفورما بورسونتاج. هاد الفورما بورسونتاج خصني نرجعها خاويه يعني افيدي. دونك خصكم تخويوها بلاش. وهنا نتابعو واحد البروبريتي اخرى سميتها فالور بار ديفو. غتمشيو لونغلي دوني. فالور بار ديفو كيدير لك عمليه يساوي 20. هذيك بالنسبه للطوط تيفيا غادي نمسحها ونرد بلاصتها زيرو وبلاصيها بزيرو. تري بيان. غادي نسجل و غادي ندير افيشاج مود فورمولير. تنشوفوها هي كتخرج فيها لا فالور زيرو كما كتشوفوا. تري بيان. باردون. تري بيان. غادي نسد هاد الفورمولير. باقي خصني نكبرو شي شويه من الارتفاع من هنا. فوالا نسجل اجوستي. فوالا سي تري بيان. دونك غنانولي غنخلي هذا من بعد. اذا جو فارم باردون سديت هذاك الفورمولير. غادي دابا نديرو لا روكيت موديفيو لا روكيت داجو ديالو لان كنا صايبناها خصنا نبدلوها. دونك الروكيت سميتها اجو ارتيكل. دونك ها هي كاينه ديجا هنا. كنكليكي عليها باليمين مود كرياسيون ار اجو ارتيكل. دونك هاد لا روكيت غادي نكري فيها غنزيد فيها ان شون جديد شون حيت هو هنا كيزيد حدو حتى الطيفيا. هذا هو الماكسيموم ديالو يعني الاخر شون. دونك غنزيد ان شون حدا الطوطيفيا هو لو شون
اللي غنضيف له المعلومه هو لو شون اللي سميتو ستوك مين. ستوك مين منين غنريكوبيري لا فالور ديالو؟ من هاد لا لين ديال الشون هنا كاينه الخانه الفوقانيه ديالو، كنكليكي عليها باليمين كندير كريي. دونك منين غنجيب لانفورماسيون غنجيبها من لا باز دوني ديالي، غنمشي لا باز دوني دوبل كليك فورمولير دوبل كليك tous les formulaires double clic. Alors formulaire سميتو اجو ارتيكل. اجو ارتيكل غنلقى ان شون سميتو تيكستي عدزتو دابا ستوك مين، وهذا تيكستي ستوك مين كنكليكي فيه دو فوا. دونك لا فالور كوريسبوندون ديال لو شون ستوك مين هو هذا لو شون كيتواجد سميتو تيكستي ستوك مين كيتواجد في اف اجو ارتيكل اللي كيتواجد في لي فورمولير. جو كليك سور اوكي صافي كنسجل. باش لا غنضيف المره الجايه شي ارتيكل جديد غيتسجل حتى ستوك مين ديالو. اذا جو فا ندوزو دابا عمليه اخرى هي غنصايبو دابا لي كالكول ديال هادوك لي كونتيتي دونطري توتال داشا و بي يو ام اشا. دونك سي اون روكيت اللي غتكون روكيت دو سانتيز، يعني فيها عمليات وفي نفس الوقت غدير لنا لا كرياسيون دون تابل، غنحتاجوها في لا كرياسيون دون تابل. الا منو غيبقى اكtualiser لنا هاد الريزولتا ديال هاد لا تابل ديال ارتيكل. هاد لا روكيت غنكرييها انطلاقا دابا غادي نضيف لي زونطري. لي زونطري يعني هما لي زاشا لي زارتيكل اللي تشراو. الوغ ممكن نقولوا لاشا هو لونطري ستوك. دونك غنمشيو لونغلي كرياسيون، غادي نضيف لا تابل ارتيكل كي فيها دو فوا و لا تابل ديتاي بي سي. يعني الديتاي دو بي سي هي الديتاي دو بون كوموند، هي اللي فيها الكونتيتي و البري. دونك غنحتاجو غنكليكي دو فوا الى هاد لا طابل هادي جو فا. غادي نختار باش نوريكم لانفورماسيون شنو غيوقع. غناخد الاي دي ارت هو لو شون الاول من لا طابل ارتيكل، نجلسي هنا وغناخد مثلا لا كونتيتي داشا. كونتيتي داشا نحطها هنا فوالا. ملي غندير اكزيكوتي باش نشوف كاين ديجا عندي واحد جوج ديال لي زارتيكل ما كيبانوش. ها نتوما شوفوا الاي دي نتومايا 11 12 15 13 و 14 ما كايناش. علاش؟ هذوك ديال لي سيرفيس، ولكن بغيتهم يبان ليهم زيرو. من بعد نحول هذيك لا فالور ديالهم زيرو. اذا غنرجع لمود كرياسيون مثلث. هنا لو تيب دو غولاسيون، هنا الخط اللي بين هاد لا طابل وهاد لا طابل كاين بيناتهم واحد الخط كنكليكي فيه جوج مرات تخرج لي هاد الميساج هاد لا بوط دو ديالوغ. كنختار دوزيام اوبسيون de inclure tous les enregistrements de la table T article et seulement ceux de la table T détail de BC. دونك كنكليكي لا اوكي كتبان لي واحد لا فليش هنا في اتجاه ديتاي دو BC. اذا دابا الا درت كونتيتي اكزيكوتي، الا مجيتو هنا غتلقاو هما تزادو 13 و 14 عطانا فيد. تري بيان. هاد لو فيد هذا ما بغيتوش يبقى يبان، بغيتو يبقى يرجع بلاصتو 13 و 14 راه هادو سون دي سيرفيس باش تكونوا عارفين، وهادو الاخرين اللي فيهم لي كونتيتي هادو دي برودوي. الاي دي ديال 13 و 14 هاد دابا هذا بغيتو يرجع ليا زيرو. هنا غندير واحد لا فونكسيون سي ان زد، لان ان زد معروفه الا لقات شي فالور نول يعني خاويه غادي ترومبلاسيها بزيرو. ولكن المشكل د لا فونكسيون ان زد هي فونكسيون اللي كتكونفيرتي شي رقم ديما كتكونفيرتيه اون تكست، يعني مع زيرو غيرجع تكست، وانا محتاجو هذوك الارقام محتاجهم انا يكونوا دي شيفر، وهذا ستان شيفر اونتي رقم صحيح اما كما كتشوفوا. اذا غندير واحد لا كومبينيزون باش نحول العمليه ديال كونتيتي داشا، خصني ندير لا سوم ديالهم. الا جيتو هنا درتو مود كرياسيون نجيب هنا واحد لا فونكسيون هنا كان اكتيفي سيغما، جو كليك سور سيغما
هي اللي هي لي زوبيراسيون كتزاد ليا لا لين دوبيراسيون هادي كتبقى ريغروبمون. دونك كنقولوا حنا لي فونكسيون داغريغاسيون. الوغ بالنسبه لهنا الا درت سوم كونتيتي داشا غندير لا سوم، ملي غندير اكزيكيوت داغريغاسيون يعني اوبيراسيون ريغروبمون. انا الاي دي اس ما يبقاش يتعاود ليا بزاف المرات، يبقى يبان ليا مره واحده كل اي دي مره واحده. جو كليك سور اكزيكوتي او عطاني مره واحده، ولكن بالنسبه 13 و 14 عطاني لو فيد. دونك هنا خصني نرد هاد لو فيد زيرو. دونك جو مي زيرو. الوغ غادي نحيد هاد مود كرياسيون، غادي نحيد هاد لو شون بتاتا ما نحتاجوش، لان غير باش نفهمكم لو برانسيب غادي ندير فورمول من جديد. الوغ اول شيء لو شون اللي غنزيد هو اللي غيحسب ليا لا سوم ديال لي كونتيتي داشا اللي كتواجد في هاد لا طابل هادي اللي سميتها ديتاي بي سي، هي هادي كونتيتي داشا. الوغ باش دير من كتاكتيفي سيغما ما يمكنش دير عمليه حتى دير شي عمليه بحال لا سوم ولا اي عمليه حسابيه حتى تاجوتي هنا اوبيراسيون، تزيد لو تيب دوبيراسيون تختار اكسبرسيون، عاد تجي هنا الفوق في لو شون ودير العمليه ديالك. نكليكي عليها بليمن وندير كريي. شويه من هذا فوالا. دونك اول حاجه اللي غندير غنعطي الاسم ديال لو شون، مرسوم عليا في لا روكيت نعطي الاسم ديال لو شون. لو شون غنسميه كيو تي او اونتري دو بوين اسباس. الوغ شنو غندير اول حاجه؟ خصني ندير واحد لا فونكسيون سميتها ان زد، ولكن قبل الفونكسيون ان زد غادي نزيد واحد لا فونكسيون سميتها سي اونت. سي اونت هادي كتكونفيرتي شين يعني تكست كتحولو، سي يعني هي شين، شين كتعني هي تكست، اونت يعني كتحولو لاونتي. يعني لكن هو غيكون تكست غادي نرجعو اونتي. لما غتطبق على ان زد. ان زد هنا عندنا الفاريو، الفاريو هو لو شون. اذا لو شون ملي غنجيبو نورمالمون فين كاين هاد كونتيتي داشا، ها هو كاينه في الديتاي بي سي. اذا كندير لابيل على لا طابل، اما نكتبها اما نجي لا باز دوني بجوجهم صحاحين. نكتب لا طابل تي تيري نمشي نعيط عليها، ها هي تي ديتاي بي سي، كليكي عليها دو فوا علامه تعجب بوان ديسكلاماسيون، كنعيط على لو شون هو كيو تي او داشا يعني كونتيتي داشا. هذا هو الفاريون، هذا هو لو شون اللي غنجيب منه لافورماسيون. كيو تي او داشا كيتواجد في الديتاي بي سي. كاين اللي انا نوريكم طريقه اخرى، نمسح هادي نخليها ان زد والقوس ديالها، كنجي لا باز دوني ها هي عندي هنا، كنكليكي فيها دو فوا، كنمشي للطابل دو فوا، كنقلب على لا طابل ديالي هي ديال ديتاي بي سي، وكنكليكي جوج مرات على كيو تي او داشا، هادي صحيحه بلا ما نبقى نكتب. دونك ان زد هادي نورمالمون راه باقا لا فورمول خاطئه، باسكو انا العمليه اللي غندير هنا خصني ندير لا سوم ديال هاد لي كونتيتي داشا اللي كيتواجدوا في لا طابل ديتاي بي سي. هادشي كامل بغيت نوريكم انني شنو غندير بعدا، غنعاود نمسح ماشي مشكل نعاودوها. ان زد غادي تطبق عليها العمليه الفاريون ديال العمليه ليكسبرسيون هي لا سوم. خصني نجمع لا سوم، بغيت نمسح هادي الفاريون سي هو السوم ونفتح قوس. دونك السوم ديال اش؟ ديال هاد لو شون هذا اللي سميتو كونتيتي داشا اللي كيتواجد في الديتاي، انا كليكيت عليه ديتاي، كليكي عليه دو فوا فوالا، وغادي نسد القوس. هاد القوس هذا اللي سديتو ديال اش؟ ديال لا سوم. اذا يلا سديت الفاريون، ساليت من الفاريون يعني ليكسبرسيون لا سوم ديال كونتيتي داشا اللي كتواجد في الديتاي بي سي. دونك خصني ندير لا فاليو اف نول، يعني الا كانت لا فالور نول شنو شي النتيجه اللي غتخرج. الا لقى داك لو شون خاوي شنو غيعطي؟ زيرو. دونك ندير بوين فيرغول فالور سي نول هي زيرو. كنسد القوس ديال ان زد، وخصني عاوتاني نسد القوس ديال سي اونت. الوغ غندير اوكي، نمشيو نجربو، ندير اكزيكوتي فوالا. دونك نتوما لاحظتو معايا شنو عطا. هو هذا اللي هي لا سوم ديال هادو كاملين
وهذا اللي لقاه نول نرجعو زيرو. سي بيان. رجع المود كرياسيون، صايبنا ليكسبرسيون الاولى. خصنا ندير واحد العمليه نسينا ما درناش، هي ان هاد لا روكيت هادي سي اون روكيت دو سيليكسيون، خصها ترجع روكيت دو كرياسيون. نقدر نخليها حتى الاخر تيستي ونسالي عاد نردها كرياسيون وعندي بحال دونك لي دو ميثود سون جوست. نسبقوها هي الاولى. هي كاين هنا لو تيب دو روكيت كرياسيون دو تابل، غنكليكي فيها. الوغ شنو هو الاسم اللي غنعطي لهاد لا طابل؟ هادي الطابل اللي غتستوكي ليا لي زونطري من هاد لا روكيت هادي، سميها تي entrée tirer stock. entrée stock باش نعقل عليها. جو كليك سور اوكي. دونك هادي غتكري من غتنفذ هاد لا روكيت. ما عنديش دابا اكزيكوتي حيت باقي ما ساليتش. غنبقى نمشي لافيشاج مود فوي دوني باش نتيستي باش نشوف الريزولتا. دونك غنزيد الشون الثالث، غنكليكي هنا نحط كورسور نسيليكسيوني في اوبيراسيون عاوتاني اكسبرسيون، مقابل ديالو الشون كليكي باليمين كريي. هاد لو شون هذا غيحسب ليا توتال اشا. الوغ كنكتب اسم ديال لو شون هو توتال اشا. علاش غنحتاج توتال اشا؟ واخا هو ما عنديش في لاطابل ديال الارتيكل، ولكن باش نكالكولي به البي يو ام داشا، البري يونيتير موين داشا. دو بوان اسباس. الوغ شحال كيس دونك تا هو فورمول اللي غتكون كومبيني فيه بزاف. اول حاجه تتعرفوا المبالغ كيكونوا دوبل، ماشي ارقام، ماشي ارقام صحيحه. الوغ ماشي ارقام حقيقيه. دونك غندير سي رقم حقيقي هو غير نورمالمون ماشي اونتي. شنو بالعربيه؟ هي رقم صحيح. دونك غيكون سي دوبل. دونك سي دي بي ال، يعني العمليه كامله اللي غتخرج غادي تحول ليا من شين من تكست لدوبل، رقم فيه الفاصله ان غيال دوبل، هي سي دوبل سي دي بي ال. اذا موراها كاينه ان زد. هادي فورمي شويه طويله باش نفيريفي. موراها غيكون لا فونكسيون روند باش تاروندي لي هذا الرقم. سي ميو. بغيتي ما ديرهاش ولكن جو بريفير الريزولتا ديال المبالغ بحال لي طوطو اون جينيرال، المبالغ كاملين ديما سبق العمليه قبل منها روند غتطبق على لا صوم. دونك الصوم هي طلعت ليا الصوم ديالاش ديال من ديتاي دو بي سي. دونك نمشيو ليها بلا ما نكتبوها، نمشيو البروجي ديالنا هو لتحت بروجي بي دي بروجي، نمشيو للطابل. لا طابل سي ديتاي بي سي كليكي فيها. الوغ لا صوم ديال كونتيتي داشا كليكي فيها دو فوا، نسد لها القوس، مضروبه فاش في البي يو داشا. الوغ لا صوم ديال كونتيتي داشا غادي تضرب. دونك لا صوم هاد الشون هذا كيتضرب في هذا في البي يو داشا. دونك بي يو داشا هو هذا، كونتيتي داشا غتضرب في البي يو داشا باش كيدير ليا لا صوم ديالهم. كنسد القوس ديال لا صوم. كتعرفوا ان لي مونطون ديما كيساويو المونطون بصفه عامه كيساوي الكونتيتي مضروبه في لو بي يو، الكونتيتي داشا مضروبه في بي يو داشا. ولكن هنا عندنا الصوم مجموع، بس هنا عندي التوتال سبقت قبل منهم لا فونكسيون الصوم ديال كونتيتي داشا اللي كتواجد في ديتاي بي سي مضروبه في بري داشا اللي كيتواجد في الديتاي دو بي سي. بون هذا هو عندنا هو اللي غتطبق عليه لا صوم. دونك روند موراها غادي يكون، حيت روند باقا ما ساليناش منها، يلا درنا لها العمليه هي هذه كامله. بوان فيرغول شحال العدد ديال باردون عندي شي حاجه هنا ناقصه. دونك الصوم سديت قوس هنا قبل اطوال خصني نحيدو، هاد النجمه اللي هنا خصني نحيد لها القوس. دونك نجمه مضروبه في هادي ديريكت، عاد نسد القوس ديال الصوم
دابا ندير بوان فيرغول باش تعطيني لا بريسيزيون. هاي خرجت لي هنا بريسيزيون، نكتب جوج، نسد القوس ديال روند. الا كان الرقم خاوي او لا فالور ديالو نول، دونك دابا رجعت ليا فين دابا انا ديجا في الفاريون ديال ان زد. هاد الفورمول كامله من روند حتى القوس اللي مور جوج كله كيتسمى فاريون. روند طبقت عليها العمليه الصم، هذا هو النومبر ديالها. الصم فوسط منها هو الكونتيتي داشا ديال لا طابل ديتاي بي سي مضروبه في البي يو داشا ديال لا طابل عاوتاني ديتاي بي سي. شحال بريسيزيون ديال روند، شحال الارقام ديال بريسيزيون بعد الفاصله، هي جوج. بوان فيرغول باش ندوز فاليو اف نول. دونك شحال شنو غتكون الا كانت نول؟ غتخرج زيرو. غادي نسد جوج اقواس في الاخر، القوس الاول ديال ان زد باردون والقوس الثاني ديال سي دي بي ال اللي كتكونفيرتي ليا لا فورمول اون دوبل. اوكي نسجل. سجل علاش؟ لان خصني نسجل لا روكيت دافونس، سجلها احسن. نعطيها اسم ديالها سي ار تيري كريت يعني كريي، كتبها بلونجلي اونتري تيري ستوك. هادي اللي تكري ليا لونطري ستوك. كنكليكي على اوكي. دابا غنزيد الشونط الرابع وغنسالي من هاد الروكيت. كنكليكي عليها هنا، غادي نختار اكسبرسيون. ليكسبرسيون الاخرانيه نكليكي على الشون ديالها كريي. الوغ هذا الشون غنحسبو به لو بي يو ام داشا، البري يونيتير موين. نكتبها بي يو ام اشا باش نعقل عليه. دو بوان اسباس. الوغ بي يو داشا شحال كيساوي؟ هذا توتال داشا تسجل. نورمالمون خصو يعطيني هنا السميه ديال لو شون، ماشي مشكل. نشوف كيفاش نجبدها. هنا عاوتاني غندير واحد الشرط، الا كانت كونتيتي دونطري كتساوي زيرو، الريزولتا ديال البي ام هو زيرو. يعني الا كان سيرفيس، في حالة ما كان هاد الارتيكل سيرفيس ما عندوش البي يو ام داشا، يعني خاصها تخرج زيرو باش غنعرفو يعني كونتيتي دونطري زيرو. دونك دو زي اف ولا فغي فو كونتيتي. بون بلاتي غنشوف علاش هذا ما خرجش ليا. جانول غادي نسجل، غادي نسد لا روكيت. روكيت ها هي كريات اونتري باردون كليكي على كريت اونتري، كليكي على بليمن اونتري سو مود كرياسيون. هنا غنختار اكسبرسيون ونجي هنا غادي نكليكي بليمن وندير كري. غيالمون معرفتش علاش ما كيعطيش الاسماء ديال لي شون، خصني نشوف علاش ما كيعطيش الاسماء ديال لي شون. خصو يعطيني هاد كونتيتي دونطري و توتال اشا. نسد واقيلا لا طابل ارتيكل، نشوف نجرب دابا. نختار اكسبرسيون هنا كري. نعاود نعيط عليها من هنا. صافي فهمت دابا، فهمت. حيت هنا عندي روكيت دو كرياسيون، هذا هو المشكل. دابا غنلغي هاديك كرياسيون اصلا، غنلغيها. غنرجع سيليكسيون، انا نخلي كرياسيون حتى الاخر. دونك شوفوا بعض المشاكل كيوقعوا حتى نتوما كتشوفوها. دونك كرياسيون رجعتها سيليكسيون، تنسالي عندي لا كرياسيون. نجي هنا نختار اكسبرسيون، نجي نكيكي هنا عاوتاني كري. ماشي
نسجل. دابا كل وحده خاصها تعطيني هنا نحسب هذاك دونك غنشوف هنا ما كتعطينيش سي با. واخا انا نشوف نختارها من هنا. هيا كريات تايبل. صبروا معايا الله يرضي عليكم. نشوف علاش ما كتعطيش هنا لو توتال، باش نعطيني شي كالكول جديد. ما بغيتش ندير لوبيراسيون تكون كومبليكي، بغيت نسهلها عليكم. خصني التوتال اشا ديفيزي على كونتيتي اونطري. نكتبها مانيوال نشوف بوتيتر غادي تعطي. نجي هنا اكسبرسيون، نجي هنا نكريي. دونك الاسم ديال لو شون نسميه بي يو ام achat. Le prix achat une تساوي البري UM نورمالمون كيساوي هو لا فورمول ديالو ساهله، هو التوتال داشا مقسومه على كونتيتي. ولكن المشكله الا كانت لا كونتيتي دونطري فيها زيرو غتقسم على زيرو، يعطيك ايرور. نتوما تشوفوها الا درتها. دونك توتال داشا نديرو هنا توتال، كتبها مانيوال اشا ديفيزي هي سلاش على QTE entrée. Je clique sur OK. نجرب. هيا عطات. دونك اضطريت نكتبها، ما بغاش يطلع ليا كنكتب هذاك. شوفوا هنا هو قسم هاد زيرو على زيرو، دونك نورمالمون عطاتني دياز نومبري، ميمكنش تقسم على زيرو. دونك في هاد الحالة نعاود لا فورمول باش نشرحها لكم. جو في كريي. دونك غادي ندير نعاودو الفورمول مزيان، نعاودوها. غندير واحد الكونديسيون هنا دوزياف يعني سي. الا كانت لا كونتيتي دونطري هادي كتساوي زيرو، نتيستي غير بهادي QTE دونطري لو شون QTE دونطري كيساوي زيرو. شنو غيعطي بلاصتو؟ غيعطي بلاصتو زيرو. اذا البي ام مكاينش هو زيرو. بوان فيرغول الا كان العكس غادي يدير لنا روند. الو روند عيدنا الكالكول ديال قبيله هو توتال، سمينا توتال شنو سميتو توتال اشا ديفيزي على كونتيتي داشا QTE achat. غادي نسد القوس ديال باردون، ما نحتاجش نسد القوس لان هذا يلاه لو نومبر ديال الروند. البريزيزيون عندي بوان فيرغول هو جوج ديال الارقام بعد الفاصله ديال بريسيزيون. غنسد القوس ديال سي ديال دوزياف. دونك دابا غندير اوكي، غندير اكس. دونك عندي شي حاجه خاطئه، ندير هنا كريي. باقي خصني نزيد قوس هذا حتى هذا ديال الروند، خصني نزيد قوس اخر نسدو ديال دوزياف. كلا اوكي اكزيكوتي. شي فورمول عندي هنا ماشي هذيك، ندير كونتيتي دونطري ما سميتوش كونتيتي داشا، سي كونتيتي اونطري. فوالا غلطت هنا في السميه ديال لو شون، سميتو كونتيتي اونطري. اذا QTE اونطري. اذا نعاود نشرح بري بي يو ام داشا كيساوي هو نورمالمون كيساوي توتال داشا مقسوم على كونتيتي دونطري. توتال داشا مقسوم على كونتيتي دونطري.
ولكن درت هذيك باش ما يبقاش يخرج ليا ايرور في الديفيزيون. الا قسمتي على 0 غتعطيك دياز نومبر. درت واحد الشرط هنا فغي فو. الا كانت كونتيتي دونطري كتساوي 0 غادي تعطيني النتيجه ديال هاد البي ام هو 0. وإلا كان ماشي 0 يعني يخالف 0 العكس ديالو غادي يعطيني هاد النتيجه هادي، يعطيني توتال اور تاكس على مقسومه كونتيتي دونطري وكنزيدو لا فونكسيون راوند. صافي باش ندير لا بريسيزيون كندير اكزيكوتي. فوالا فوالا ها هو حسب ليا لو بي ام داشا. تري بيان. نعاود نرجع مود كرياسيون. رجع لا روكيت ديالي كيما كانت. لا روكيت كانت كرياسيون دو تابل. دونك كانت سيليكسيون. دونك ماشي المشكل في السيليكسيون كرياسيون دو تابل. دونك كان خصها تبقى كرياسيون دو تابل. كليكي. قلنا ديك قبيله قلنا غنسجلو هاد لا طابل باسم ديال تي اونتري ستوك. دونك هو عطاني الاسم باقي مكاردي. كندير اوك. صافي غادي نجرب دابا هاد لا روكيت واش غتكري لا طابل اللي غيسجل فيها هاد لي زانفورماسيون. نكليكي دابا على نسجل بعدا وندير ماشي افيشاج غندير اكزيكوتي. غيطلب مني غيقول لي فوزالي كولي 15 لين دون اون نوفيل طابل. غندير وي. على طابل غتلقاو تزادت هنايا اونتري ستوك. هو سجل فيها دوك لي زانفورماسيون ديال لا روكيت. تري بيان. هاد لا روكيت كتكري ليا باردون كتكري ليا لا طابل. جو فار غادي نسجل هاد لا روكيت وغنسدها. غنصايب دابا العكس ديال الروكيت ديال السورتي تقريبا لو ميم برانسيب. اذا نعاودوها نمشيو لكريي كرياسيون دو روكيت. دونك غنختار ارتيكل ونختار ديتاي دو بي. جو فار ناخد الاي دي ارت وغادي نبدل لو تيب هنا سي سيغما. ما تنساوش لا غولاسيون هادي غنبدلها حتى هي. نكليكي فيها دو فوا باش يخرج لي حتى لي فالور نول ونختار الثانيه inclure tous les enregistrements de la table T article et seulement ceux de la table T détail BL. سيبان لي الفلاش في اتجاه ديال لا طابل اللي في اتجاه ديال ديتاي BL. هنا خصها تبان الفلاش. بون درت سيغما سي بيان. غنزيد دابا لو شون ديال كونتيتي دو سورتي نفس البروسيدور بحال اللي درت قبيله. دونك غنشد هنا باش نذكركم. نجي هنا نختار اكسبرسيون ونجي هنا نكريي لو شون جديد غادي نسميه QTE sortie 2 points quantité de sortie. donc غندير séance la fonction séance باش تحول لي رقم صحيح. nz باش نتيستي بها الا كانت شي فالور نول. فاريون هنا هو غنجيبو من لا فونكسيون فاريون هو لا فونكسيون somme. somme ماشي somme d'homme. l'expression ici ملي غنجيب خصني نجيب لا somme ديال كونتيتي دو فونت. ملي غنجيبها من لا طابل ديتاي دو بي ال. غنمشي لهنا لا باز دوني ديالي كي جمرات على طابل هي ديتاي دو بي ال ها هي كيت فيها ومن بعد غنختار كونتيتي دو فونت كي فيها دو فوا. من هنا غنجيب هاد لو شون هذا باش نجمع له لا سوم ديالو. غنسد القوس ديال السوم. غندير بوين فيرغول باش ندير الفالور سي نول غيعطيني بلاصتو زيرو. وغادي نسد القوس ديال سي 11 اللي كتحول ليا الرقم هاد ليكسبرسيون اون شيفر اونتي. اوكي الوغ نسجل لا روكيت هي الاولى. ندير كرياسيون دو تابل. اول حاجه نكليكي على كرياسيون دو تابل. تنسى ديما الاقواس. دونك هنا خصني عطاني ليرور خصني نسد واحد القوس كانت ناقصاني. صافي الا درت كرياسيون دو تابل دونك غنسميها بحال السميه القبيله سميتها اونتري ستوك. غادي نحيد هاد اونتري وردها سورتي. جو كليك سور اوكي. دونك غنزيد اكسبرسيون الثالثه اكسبرسيون راني زدت هاد الطوطو باش تكونوا عارفين. دونك نجي هنا كي باليمين ندير كريي.
alors le champ غنسميه total vente deux points espace. غيكون فيه فورميل طويله شويه. اول حاجه سي دوبل سي دي بي ال اللي غتحول لي هاد النتيجه اون دوبل، موراها لا فونكسيون ان زد باش تفيريفي ليا واش كاين فيه معلومه ولا ما كانش تعطينا زيرو. ان زد الفاريون هنا غيدير لنا لا فونكسيون صوم ديال اش. الوغ جوج ديال لي شون، نمشي للباز دوني ديالي لا طابل ديتاي بي ال، نختار كونتيتي دو فونت دوبل كليك مضروبه في البي يو دو فونت. ها هو كاين عندي هنا. اذا كنضرب الكونتيتي دو فونت مضروبه في البي يو دو فونت، النتيجه ديالهم كدار ليها لا صوم. كنسد القوس ديال الصوم. الا كان دابا غندوز ساليت من الفاريون بوين فيرغول، ولكن قبل ما ندير بوين فيرغول شنو خصني ندير؟ نسيت واحد المساله ما درتهاش، هي ما درتش لا فونكسيون روند هي كنضيفها باش ناروندي الارقام. دونك مور يعني قبل هاد لا فورمول بعد القوس ديال الصوم اولا قبل لا فونكسيون الصوم بالضبط، حطيت كيرسور قبل الصوم غادي نزيد لا فونكسيون روند. الوغ هادشي كامل هو لو نومبر من الصوم حتى القوس الاخراني. الوغ كندير بوين فيرغول باش نسد هاد لا فونكسيون روند، باقي ليا البريسيزيون. اذا جوج ارقام بعد الفاصله ندير بوين فيرغول دو، كنسد لا فونكسيون روند. عاد دابا انا يلا في الفاريون هادشي كامل روند حتى القوس مور جوج كله الفاريون يعني ليكسبريسيون. كندير بوين فيرغول باش ندوز الفاليو اف نول. دونك كندير زيرو. شحال من قوس غنسد؟ جوج، قوس ديال ان زد والقوس الثاني ديال سي دي بي ال. جو كليك سور اوكي. تيستي ندير ما نديرش اكزيكوتي افيشاج مود فوي دوني. فوالا هو حسب لي هذا. تري بيان. نرجع لمود كرياسيون نسجل. بالنسبه لا روكيت نسجلها دابا احسن، نسميها ار تيري لويت. الوغ create تيري لويت sortie تيري لويت stock. جو كليك سور اوكي. بقى لي اخر شون اللي غنحسب به البي يو ام بونت البري يونيتير موين. كي هنا عاوتاني نختار اكسبريسيون. دونك انا غنختار اكسبريسيون، نحط هنا الكيرسور كريي. دونك لو شون غنسميه بي يو ام فونت البري يونيتير موين دي فونت. دونك يساوي تا هو غندير له كونديسيون فغي فو يعني دو زي اف. الا كانت لا كونتيتي دو سورتي شي مره شي واحد نسى وما دارش خلى كونتيتي دو سورتي زيرو. كونتيتي سورتي كتساوي زيرو. كونتيتي سورتي هو هاد لو شون اللي حسبت في الاول هو هذا كي تي او سورتي. الوغ شنو غيعطيني؟ زيرو. ميمكنش تقسم على زيرو. دونك الا كان هو كونتيتي سورتي كتساوي زيرو دونك خاصها تخرج ليا زيرو. بوين فيرغول الا كان العكس غادي يحسب ليا. دونك غنسبق لا فونكسيون روند قبل ما ندير الكالكول. روند كيساوي الوغ بي يو ام الا كان يخالف صفر يخالف زيرو غادي يدير لي العمليه ديال توتال دو فونت مقسومه على كونتيتي كيو تي او سورتي. غادي نسد هذا القوس نتي. دونك هذه هي العمليه ديال ما نسيتش القوس دابا توتال فونت غيقسموا ليا على كونتيتي بوين فيرغول مع البريسيزيون ديال جوج. بوين فيرغول بريسيزيون بوين هي جوج. غنسد القوس ديال روند فولس بارت يعني الا كان دونك حنا اصلا في الفولس بارت خصني نسد القوس ديال دو زي اف ديال فغي فو صافي.
اوكي. دونك غنمشي نسجل افيشاج مضفي دوني. فوالا ها هو حسب لي هذا، الا شد هذا الرقم وقسمتيه على هذا غيعطينا هاد النتيجه هادي. تري بيان. دابا غادي نرجع مود كرياسيون اكزيكوتي لا روكيت، لان روكيت راه سي اون روكيت دو كرياسيون دو تابل. غندير لا اكزيكوتي، غادي يزيد يضيف ليا طابل جديده وغيكولي فيها 15 لين. دونك غنديرو وي. دونك هي تلقاوها تزادت هنا، هي سورتي د ستوك. الا فتحتيها تلقاها هي ديجا دازت. جو فيرم. من بعد غنسد حتى هادي لا روكيت. من بعد غندير واحد لا روكيت ديال ميزاجور اللي غتبقى دير ليا لا ميزاجور ديال ستوك. فين ما يحسب ليا هاد الريزولتا د بي يو ام و كونتيتي دونطري و كونتيتي د سورتي، غادي يدير لهم لا ميزاجور في هذيك لا طابل ديال لارتيكل. دونك غنكريي روكيت الثالثه. دونك شوف معايا شحال من روكيت، جوج ديال كرياسيون طابل فيها العمليات وحده ديال لا ميزاجور. دونك غنمشي ندير كرياسيون دو روكيت. الوغ غنختار ثلاثه ديال لي طابل. الطابل الاولى هي ارتيكل، الطابل الثانيه هي اونطري ستوك، ها هي تي اونطري ستوك. الطابل الثالثه هي سورتي ستوك. كليك نختار. بالنسبه لي شون هما راه ديجا فيهم غولاسيون تدوز. ارتيكل جا هو بيناتهم، انا حركتو. لي شون اللي غندير لهم الموديفيكاسيون هما ثلاثة أربعة. الوغ بالنسبة غنمشي للطابل ارتيكل. هذا الشون الأول هو كونتيتي دونطري، غادي نسيليكسيونيه. الشون الثاني اللي موراه هو بي يو ام داشا، واخا ماشي مرتبين غندير بهذا الاوردر هذا. الثالث هو كونتيتي دو سورتي نجليسيه، زائد بي يو ام دو فونت هو الرابع. هنا غنبدل لو تيب دو روكيت، غنكليكي على ميتر اجور. الوغ لا ميز اجور ديال هذا كونتيتي دونطري غنجيبها من هاد لا طابل تي اونطري دو ستوك. دونك الا درتو مثلا هنا اسم، كنمشي لا لين ديال ميز اجور، نختار تي تيري، ندير الحروف الاولى اونطري ستوك، كنكليكي فيها دو فوا، كندير علامة تعجب باش نجيب الاسم ديال لو شون اللي غناخد منو لافورماسيون. علامة تعجب هو نجيبها من لو شون كونتيتي دونطري. دونك ها هو كاينه كيو تي او دونطري. فوالا نكبر هادي باش تبان. جا عاوتاني بي يو ام داشا نفس الطريقة، ندير تي تيري اونطري ستوك، اختارو علامة تعجب هو بي يو ام اشا اللي كنت ديجا حسبتو قبيله. الوغ غنمشي عاوتاني كونتيتي دو ستوك نفس الطريقة، ولكن لا طابل مختلفة، سورتي دو ستوك، علامة تعجب هو كونتيتي دو سورتي. دونك غلطت هنا، ناتي بلاتي سمحوا لي كاين خطأ هنا، ماشي كونتيتي دو ستوك اللي خصو يدير له ميزاجور، نبدل الاسم دو شون، سي لا كونتيتي دو سورتي. فوالا تابعوا معايا. دونك هذا خصو كونتيتي دو سورتي. دونك سيتي لا طابل سورتي، علامة تعجب هو كونتيتي دو سورتي. فوالا نكبرها باش تبان. بقى لي البي يو ام دونت باش ندير الميزاجور ديال البي يو ام دونت نفس الطريقة. تي كيتواجد في سورتي ستوك، علامة تعجب هو بي يو ام فونت. فوالا هادي معناها سي لو شومان، كتعيط على اسم لا طابل، كدير علامة تعجب اسم ديال لو شون اللي غتاخد منه لا ميزاجور. غادي نسجل لا روكيت، غنكليكي على اونجستري. منساوش ان هاد لا روكيت راه سي اون روكيت دو ميزاجور. دونك غنعطيها اسم ار تيري ابديت ستوك باش نعقل عليه ابديت ستوك. جو كليك سي اوكي. دابا غنجربو هاد لا روكيت، غنديرو لها ليكزيكسيون ونشوفو هادوك لي دوني واش يتبدلو في لا طابل ارتيكل ولا لا. غادي ندير اكزيكوتي، غيطلب مني بان فوزالي ميتر اجور 15 لين، غندير له وي. غادي نسد انا كاع هاد لا روكيت، ندير لها فيرمي، يطلب مني نسجل، ندير وي. دابا غنمشي لا طابل ارتيكل وغنفتحها. فوالا هانتوما شوفوا معايا، هاهما دازو لي ميزاجور. حاول سونطريهم باش يبانو لكم. هذا بلا ما نسونطري. دونك هانتوما كتشوفوا معايا هو ديسپونيبل لانه فايت. دونك ستوك من جوج، انا عنده 6، دونك 3
quantité de stock بقات 3 donc disponible. Très bien. وحده راه فيها كوموندي لو، جوج فيها كوموندي لو، كلهم فيهم تقريبا الا لي سيرفيس اللي فيهم نو ابليكي. تري بيان. اذا الشرط عندنا صحيح. جو كليك سور انجستري، نخليو هادي مفتوحه. دابا غنكريو دابا لا ماكرو اللي غنزيدوها فين ما يتزاد شي بي ال او لا بون كوموند، خاص هادي تاكtualiza. غنعيطو على ماكرو هي اللي غدير لنا فيها دي زاكسيون، غتبقى تفتح لنا دوك لي روكيت اللي صايبنا قبل، لي 3 روكيت ديال الكرياسيون ديال لونطري ستوك والكرياسيون سورتي ستوك وديال الميزاجور ديال ستوك ابديت ستوك. اذا نخلي هذا مفتوح، نمشي نكري روكيت جديده ماكرو. انا علاش نسجلها في ماكرو؟ باش الا بغيت نضيفها بسهوله نعيط على الماكرو، الا موديفيت بلا ما نكثر الكود في لي بوطون ديال فاليدي ديال كل فورمولير. الوغ غنمشي كريي، غنختار ماكرو، باردون كريي ماكرو، نزيد هادي هنا باش تبان لكم كلشي. بالنسبه لاكسيون سي الاولى هي ان اكتيفي بعد البوطون افيشي توت لي زاكسيون. هذا نكليكي هنا في لا ليست، لاكسيون سميتها افيرتيسمون. هذوك لي ميساج ديال لي روكيت ما خصهمش يبقاو يبانو، دونك غنختار افيرتيسمون ونخليها نو. الوغ موراها غادي نفتح لا روكيت ديال لونطري كرياسيون ديال كريت اونطري ستوك. غنختار هنا نكليكي على لا ليست، نقلبو على اوفرير روكيت. لا روكيت سميها كرييت اونطري ستوك، ما نبدل فيها والو، غنخليها. لاكسيون الثالثه هي اوفرير روكيت، عاوتاني غنختار اوفرير روكيت. اوفرير روكيت فين هي اوفرير روكيت؟ هي سميتها كرييت سورتي ستوك. دونك الاولى الروكيت هي اونطري ستوك، كريت اونطري ستوك غي اكزيكوتي عاوتاني. علاش؟ لان فيما يتزاد خاصو يعاود يكري هذيك لا طابل، الريزولتا كيتبدل الحساب، خصو يكري لا طابل. هاد لا طابل اونطري ستوك والسورتي ستوك هي اللي كدير من بعد غادي يدير فيها لا ميزاجور بهذيك لا روكيت اللي كنا صايبنا الثالثه. اوفري روكيت الثالثه هي نختار اوفري روكيت سميتها ابديت. هيا كنكليكي فيها الثالثه ابديت روكيت ابديت ستوك. هادو من هادي غتكري لي هاد لا طابل وغتستوكي فيها لي زانفورماسيون. غادي تكري هاد لا طابل عاوتاني الثانيه الروكيت الثانيه اللي صايبت فيها والثالثه هي اللي فيها الميزاجور. خصهم هادو يكونوا اكtualiزي باش تخدم ليا هادي الثالثه، خصو يكون تكريا وتزادوا لي دوني. الوغ غادي ندير enregistrer. alors نسميها m تيري état تيري stock. je clique sur ok. صافي هاد لا ماكرو غنسدها. دابا غنديرو هاد ليفينمون ديال هاد لا ماكرو، غنزيدوها في جوج ديال لي فورمولير. نبداو فورمولير الاول هو اف اجو بون كوموند، كليكي عليه باليمين مود كرياسيون. اذا غنمشيو للبوطون فاليدي. دونك فتحتو بمود كرياسيون، هذا مشيت للبوطون فاليدي اف 4. دونك ايفينمون سور كليك، هو ديجا فيه ماكرو. غنكليكي على نقاط التتابع. باردون هنا خصو ما يكونش فورمولير، انتبهوا هنا خصكم تكليكيو هنا وتختاروا اتونسيون. هنا خصها تكون بي تي ان فاليدي. فوالا في الفوي دو بروبريتي سور كليك نقاط التتابع. كنا درنا فيه ديجا دي ماكرو او دي زاكسيون. غادي نزيد اكسيون جديده هنا، ومن بعد غنديبلاسيها قبل فيرمي فونيتر. نزيد لاكسيون من هنا. الوغ لاكسيون سميتها اكزيكوتي ماكرو. دونك ها هي هنا كيعطيك لو نون دو ماكرو، غتختار من لا ليست هي اللي سميتها ايتا دو ستوك. ولكن دابا هادي ما خصهاش تكون هي الاخرى في الترتيب، خصها تكون قبل فيرمي فورمولير. يعني من بعد ما يدير الميزاجور ديال الفورمولير غادي يعاود يفتح ليا هاد لا ماكرو اللي فيها دوك لي 3 روكيت. دونك غنجليسيها كوم سا ونطلعها كوم سا. باقي خصها تزيد تطلع، نبقى بارك هكا اكزيكوتي ماكرو.
خاصها تجي قبل فيرمي افون فيرمي فوناتر. قبل ما يسد لا فوناتر ديال هاد الفورمولير هذا خاصو اكزيكوتي لي هاد الماكرو اللي فيها 3 ديال لي روكيت اللي كنت ديجا صايبتهم. غادي نسجل غنتيستيو، نسجل عاوتاني نسد كاع الفورمولير. عقلوا هنا شحال عندي. ناخدو هاد الاي دي رقم 1 الكونتيتي دونطري عنده هي شحال؟ هي 9 والبي ام هو هذا. داكوغ غادي نشوفو الى نزيد شي ارتيكل جديد. اجو دو بون دو ليفريزون باردون اجو دو بون دو كوموند هي هاديك نوفو بون كوموند. اختار هنا فورنيسور باغ اكزومبل دي 3 نيميرو دو بيس كتب شي رقم هنا ديتاي. الارتيكل الاول هو هذا انا نتيستيه بهذا سميتو اللي عنده الاي دي واحد هو هذا ايدياباد عاقل عليه انا هو هذا وهذا لي نوفو كونتيتي باغ اكزومبل شحال قلنا قبيله لا تذكرتو قلنا كونتيتي 9 ياك كونتيتي دونطري. غادي ندير باغ اكزومبل كونتيتي 9 نزيد جوج. الوغ لو بري اور تاكس ندير باغ اكزومبل 3000 تلف. دونك غندير اونطري باش نفاليدي الكالكول. هو حسب لي هنا كلشي دونك غندير فاليدي. هاي لاحظوا معايا هاي تغيرت كانت قبيله 9 رجعت 11 حتى الكالكول بي ام داشا رجع 3113 يعني ان شونجمون ديال هاد لو بري. داكور تري بيان. نزادو ليا لي ستوك باسكو 11 ناقص 6 هي 5. عندي عاوتاني البون دو ليفريزون نفس الشيء. دابا غن مود كرياسيون ديال اش ديال بون دو ليفريزون مود كرياسيون. غنمشي البوطون فاليدي نقلبو عليه نقص باش نشوف جو كليك. دونك كيبقى على ما كيبغيش يخرج ليا هنا كنختار مانيوال من هنا بي تي ان فاليدي. دونك سي ان بروبليم كيخرج ليا بعض المرات. دونك كنكليكي لا داب اليمين كريي لو كود. شي مرات لا بغيتو تخدمو بطريقه اخرى هو تجي لهاد البوطون هذا هاد البوطون اللي خدمت به هذا كليكي ليه باليمين وكدير كريي كود ديفينمون. هو يمشي لك نيشان الماكرو اللي صايبتي. دونك هي هادي غنزيد فيها واحد لاكسيون يعني ميمكنليش نزيد هنا خصني نزيدها في الاخر ونديبلاسيها. لاكسيون هي اوفرير اكزيكوتي ماكرو. الماكرو ديالي هي ام ايتا ستوك يعني اختاريتها من هنا نوض ماكرو ام ايتا ستوك enregistrer et je ferme et j'enregistre oui. دابا هذا نخليوه النيت هاد واحد هذا اذا عنده كونتيتي سورتي هي شحال قلنا هي 6. وغنشوفو واش غيتبدل هاد البي يو دو البي ام دو فون تاعو. غادي نخليو هذا مفتوح ونفتحو هاد الاجو البون دو ليفريزون. نديرو شي كليون هنا مثلا هذا نختار هاد الريفيرونس اللي خديت دابا ديال إلياباد باغ اكزومبل. الوغ بالنسبه للكونتيتي غندير باغ اكزومبل واحد لو بي يو باغ اكزومبل نديرو 4500 اور تاكس. ندير اونطري باش نفاليديو الكالكول. دابا غندير عقلو على هادي. دونك من هنا كانت 6 وحتى البي ام فونت غيتبدل. Donc je clique sur valider. Voilà هي رجعت 7 والكونتيتي دو ستوك رجعت 4 لان 11 رقم 7 وحتى لو بري دو فونت بي ان فونت رجع 4900. دونك il y a un changement au niveau ديال لي كالكول باسكو لي روكيت كي ديناميك كيتغيروا كل روكيت كتغير على حسب فيما تزاد زائد لا ماكرو ملي كنكزيكوتا راه كينفذ لي دوك 3 د لي روكيت. الاولى كدير لا كرياسيون ديال هاد لا طابل اونطري ستوك وحده كدير سورتي ستوك اللي فيها كنديرو لا ميزاجور ديال
les champs اللي غنبدلو بحال quantité d'entrée, quantité de sortie, ou le PU d'achat et le PUM de vente اللي كنا صايبنا. D'accord, très bien. كتلاحظوا معايا كما شفتوا دونك سي نزيد نتاكد واحد المساله مهمه، وغنزيد برودوي جديد، ارتيكل جديد، وغنشوف نضيفو حتى هو نشوف شنو غيعطي. دونك غنجي باغ اكزومبل اجو ارتيكل، دونك ارتيكل نسميه انا كما كان بعد نمسحو ماشي مشكل. الوغ لارتيكل نسميه باغ اكزومبل شي ريفيرونس، نديرلو مثلا AZ2 par exemple, AZR désignation AZRT. انا بغيت نجرب وصافي. دونك ستوك مينيمال par exemple نديرو جوج، دونك كتبت جوج. سي جو فاليد غادي تلاحظوا هو تسجل ها هو، ولكن هادو الكونتيتي دونطري و سورتي باقي ما كاينينش، سي نورمال. دونك عطانا نون ديسپونيبل باسكو ما كاينش، سي بيان. إذا كاين مثلا في حالة ما زدنا شي بون دو ليفريزون، نمشيو لبون دو ليفريزون مثلا، نختار هنا فورنيسور هذا باغ اكزومبل نيميرو دو بياس شي رقم، نختار هاد لارتيكل هذا سميتو ازير، فوالا كونتيتي باغ اكزومبل ندخل باغ اكزومبل 5، بري داشا باغ اكزومبل 500، entrée. Je clique sur valider. ها هو رجع هنا، تخليه هنا، شفتو معايا ها هو داز. داكوغ توتال ان ستاك. حتى لو درت البري دو فونت هي نفس الشيء غادي يدوز، نجربو حتى في البري دو فونت. دونك اجو البون دو ليفريزون، نفتح ندير شي كليون كيما كان qui ont divers par exemple détail dire par exemple Azer, alors quantité bureau par exemple جوج وتباع ب 700 hors taxe par exemple. alors je clique sur valider, voilà ها هو تغير. دونك كيما شفتو هاهي فيما غيضاف هاهي رجعت ليا 3 5 جوج quantité de sortie 5 ناقص جوج هي 3 وزائد لو توتال اون ستوك، لان 3 ضربات في هاد لا موين ديال 500 عطات 1500 بلس ديسپونيبل. غادي نمسح هاد لارتيكل ديفينيتيفمون نديرلو وي صافي، وغنمشي عاوتاني لا طابل بوند كوموند. هاد الكوموند الاخرانيه اللي زدتها دابا هادي 23 كي فيها حتى هي غنمسحها، لان هاي كنت كنتيستي بون ليفريزون حتى هي اخر بون ليفريزون هذا 30، كليكي فيه وندير سوبريمي صافي. واخا هكاك الا مشيت درت اكتواليزي دونك سي بيان، دونك دازت العمليه بنجاح. داكوغ كنشكركم بزاف. هذا مدخل ديال هذه سي اون بارتي ديال جيستيون ستوك، حيت ما درناهاش في الاناليز، اضطريت انني نخدمها بوحدها. علاش؟ لان زدنا دي شونج جدادين وزدنا دي كالكول اوتوماتيك، يعني هاد لي زيفينمون كاملين هاد جينيراسيون ديال الكالكول دارو باغ دي روكيت اي باغ اون ماكرو. اذا تنكملوا عاوتاني في حصه اخرى ان شاء الله، نشوفوا عاوتاني اون اوتر جيستيون اون بارتي باش نكون ديجا عندي جميع المعطيات اللي نقدر نخدم بها. داكوغ يلا تبارك الله عليكم. باقي لنا قبل ما نمشي باقي لنا يعني الجيستيون ستوك راه مهمه بزاف، لان نديرو فيها لانفونتير، غنديرو فيها نديرو عاوتاني الموفمون ستوك حتى هو، دونك فيها الخدمه حتى هي. داكوغ يلا تبارك الله عليكم. باردون.